ازيكم؟ النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض الحواوشي المصري بكل تكاته واسراره، بس هنبسط الطريقه شويه. وطبعا الحواوشي معروف عنه ان هو يتعمل باي نوع لحمه، جملي بقري جاموسي ضاني، اللي يعجبك تخلطي، اللي يعجبك مش هيفرق. المهم ان احنا نعمله بتكاته الاصليه بتاعته عشان ناخد معانا الطعم اللي احنا متعودين عليه، يبقى احلى كمان اللي احنا بنشتريه من المطاعم. بصوا مقرمش ازاي. وهقولك كمان لو مش عايزه اطلعيه مقرمش كده وعايزه تطلعيه طري ومن جوه مستوي، هقولك تعملي فيه ايه. بس لو اول مره تشوفيني انا هنا. اتمنى الفيديو يعجبكم، وما تنسيش بقى لو عجبك الفيديو تعملنا لايك وشير. نسمي الله ونبدا. معانا كيلو لحمه مفرومه، دي لحمه بقري عادي جدا. تمام. عليها بصله واحده بس، مبشوره ناعم بس مش ناعم قوي يعني، وما تصفيش ميتها ولا اي حاجه. ومعانا حزمه بقدونس، خدنا الورق بتاعها وضربناه في الكبه ضربتين او عملناه بالمخرطه لحد ما يبقى رفيع كده ومهروس معانا شويه. ومعانا قرنين فلفل رومي انا ضربهم في الكبه، وطماطميه واحده ضربها في الكبه برضو من غير ميه. تمام. ومعانا بقى التوابل بسيطه جدا، كمون، معلقه كمون صغيره، معلقه كزبره، معلقه فلفل اسود وملح. انا مش حاطه له غير التوابل العاديه بتاعتنا، بس حاطه عليه خلطه كنور بتاعه الحواوشي. حاطه عليها معلقه كبيره كنور حواوشي. الخلطات دي بتتباع جاهزه يعني، تديله طعم شويه يعني مختلف، بس لو مش عندك مش مشكله. لكن احنا حاطين النهارده التوابل العاديه خالص المصريه بتاعتنا. الفلفل اللي ممكن تبدليه بالسبايسي، الفلفل الحراق عادي. بس انا بصراحه عشان يعني الاطفال عندي مش بتحب الحراق شويه فعملته بارد. عملت قرنين 2 فلفل رومي. والقوطه برضو او الطماطم نفس الكلام، انا حاططها في الكبه عشان تبقى ناعمه. لكن مش هينفع نضربها في ميه ونحطها وما نصفاش ولا اي حاجه، نفرمها ونحطها. ده العيش معانا بلدي عادي جدا اهو، انا مفتحاه جاهز. انا خكيت على قد الرغيف كده. بص بقى، عشان انا طبعا بحبه سبايسي جامد، الحركه دي انا بحبها جدا. بقطع قرن فلفل كده او بحط قرن فلفل اللي هو الحامي الاخضر على وش الحواوشي وهو بيستوي. هتلاقيه هياخد طعم الحراق وهيبقى مشطشط معانا، هيبقى خطير. ممكن تسيبيه كده لوحده، ممكن ما تحط الجبنه الموتزاريلا دي اختياري. انا عشان عندي بيحبوه بالجبنه موتزاريلا، بيحبوا هم اصلا الجبنه موتزاريلا في كل الاكل، فاحنا ممكن نستغنى عنها، والاكيد نستغنى عنها عادي جدا. وممكن ما نحطش طبعا القرن يعني في معاكو. انا هعمل دلوقتي مش هحط عليه الفلفل الشط ده، هعمله عادي خالص كده من غير الشطه ومن غير الجبنه موتزاريلا عادي. بس انا بحط الجبنه موتزاريلا في كل في كل الرغيفه. لكن الشطه القرن الفلفل الشطه ده محدده له كده كام رغيف، عشان خاطر بس مش كل الاطفال بتحب الشطه عندي. في الوقت ده انا مسخنه الفرن على 200 من تحت. دلوقتي معانا صاج، انا ما بستعملش فيه ولا زبده ولا سمنه، بستعمل الزيت لان الزيت هو اللي بيديله القرمشه المطلوبه. معانا زيت بنحطه كده في الصينيه زي ما احنا شايفين. تمام. نرص العيش بتاعنا حواوشي، وزي ما اتفقنا الجبنه الموتزاريلا اختياري. قرن فلفل مشطشط ده بالنسبه للناس اللي بتحب الحامي يعني بيبقى خطير جوه. جربيه بالطريقه دي. الصاج خد معايا حوالي 6 رغيفه. عادي مش مشكله، هكمل في صاج تاني. هندهن وش العيش من فوق برضو زيت. طيب هو دلوقتي لما ندهنه وشه زيت هنحطه في الفرن. احنا مشغلين الفرن من تحت على 200، هيستوي من تحت ويتقرمش. طيب هو اللحمه من جوه هتستوي، لكن العيش من فوق مش هيقرمش، خصوصا لو ما عندناش مروحه فرن او كده.
لو انت عندك مروحه فرن شغليه، هيقرمش من فوق وهيبقى معاكي كده كريسبي. او شغلي الشوايه عليه شويه من فوق. طب انت عايزاه طري بقى، عندك اولادك يعني ما بيحبوش ناشف او كده او مقرمش، هتحطي عليه ورقه فويل من فوق وتدخليه الفرن. تبصي عليه بقى، تفتحي الرغيف تبصي عليه وتشوفي اللحمه بتاعته استوت ولا لا. هيبقى معاكي طري من يعني مش ناشف قوي من تحت، ومن فوق طري. بس طبعا احنا كلنا بنحبه مقرمش كده ومحمص من فوق. ودي اسهل طريقه هتشوفيها، ولا توابل خزعبليه ولا اي حاجات هنشتريها اضافيه، كلها حاجات موجوده عندنا في البيت. ودي عشوة خفيفة بقى طبعا للناس اللي بتبقى مكسلة بقى تقف تعمل بقى حاجات بالليل، بالذات في الأعياد. يعني كل سنة وانتم طيبين. بنديهم دهنة زيت خفيفة كده وبس. وده شكله بقى لما استوى خلاص. بكسر اللون بس بشوية بقدونس وبس. البقدونس يا جماعة بنفرمه في الكبة برضو، أو بنخرطه بالمخرطة اللي بيتحط في الخلطة في الأول. والسلام عليكم.